كانت معناها حفلة vraiment، حفلة كبيرة وعالميه. الحق il faut dire la vérité، انا المغرب عملت استعراض القوة في هذا ال tirage au sort هذايا، والثقل المتزايد والمتناهي للمغرب على المستوى الافريقي والمستوى العالمي. bon، بايجاز فما تسعة ملاعب، واول مرة يصير اللي الملعب عمره ما يلعب عليه زوز مباريات متتاليه. معنى هذا انا كل منتخب دكتور عنده الملعب نتاعو، معناها عنده الملعب، ولكن المرة دي عنده الملعب التمرين نتاعو، ما يقعدش يلوج من هنا لهنا، فهمتي؟ bon، هما يحضروا في كاس العالم تاع 2030 في تونس. فهمتي؟ هما تسعة ملاعب، اربعة في الرباط والاخرين يعني مفرقين. ستة مدن. نحن زوج جمعيات يلعبوا في l'Afrique، الثالثة ترتاح تلعب ماتش. Aucune commune comparaison. معناها comparaison، يعملوا في ستاد، اكبر ستاد في العالم تاع حسن الثاني، 115,000 بداوا فيه. ما قلبنا يوجعنا نحن كيما خاطر 2000 2001 نحن كنا استاداتنا خير. Tout à fait. مراو في تاريخ بطولة كأس الأمم الإفريقية، الاتحاد الإفريقي لكرة القدم يقول لأول مرة ستقام البطولة هذه على تسعة ملاعب مختلفة في تاريخ البطولة الكل. وهذاك علاش قال démonstration de force. Voilà، démonstration de force، معناها كنت تشوف شنو عملوا. Bon، عندهم coupe du monde، عندهم كذا، رئيس الاتحاد هو في داخل في commission budget de l'État وشيء لعب، معناها لكجع. يخدموا على يخدموا على رواحهم ودشنوا. ثلاثة ملاعب. Le siège نتاع le siège، attendez، le siège وين هذاك اللي تفهمنا فيه ال club هذيك الاجازات هما تو بها في المغرب، اللي جاء هو رئيس اللجنة المالية ولجنه تنظيم المنافسات الافريقيه، وهذه نتاع الاجازة عملوا اليوم، عملوا ال siège نتاعها في المغرب. Bon، امور اخرى، خلينا نمشيو لعلولو. اي، مشينا ما قبل راهو بخلاف les stades، ما خموش كان في les stades، خموا في السفر والاقامه. تقول كيف نحكي ويقولوا بفضل شبكة قوية من المطارات الدولية كما الدار البيضاء، رباط، مراكش، يمكن المشجعين مختلف انحاء العالم الوصول بسهولة الى المدن المضيفه. راهو كيف نحضروا بطوله ما نحضروش فقط الاستاد، نحضروا كل شيء. كل شيء، وعندهم ال TGV، عندهم TGV وعندهم معناها واحد كي يدخل. احنا عندنا TGR. معناها ça va coûter des milliards et des milliards، مش شيء لاعب حاسيلو. تخطيط تخطيط. ان شاء الله نقوموا بكاس افريقيا محترمه. كاين الجزائر اللي عندها كل الامكانيات مقارنة بالبلدان الاخرى، un degré moins جنوب افريقيا، ولكن اليوم لما تشوف هذا اليوم ملعب تيزي وزو مثلا عنده اقل من شحال عنده واحد 4 شهور ولا ملي واسمو t'inaugura. اليوم لما تشوف الورشات اللي راهي موجودة في المغرب، الملعب اللي راح يلعب فيه المنتخب الوطني، الملعب في الرباط، هذا الملعب 22 ألف متفرج. كنا نشوفوا في الصور واسمه البارح خالد فيديو، مازال حتى نظن في شهر مارس كاين un match، في شهر مارس هذا كاين un match qualification de la Coupe du monde، ممكن جدا راح يدوه من الملعب هذا الى ملعب واحد اخر، ما راهم يقولوا واقيل واسمه في وجده ولا اي ملعب واحد اخر. انا نظن اليوم انه الاتحاد الافريقي لكرة القدم نقول لك ربما في ال 15 سنة الاخيرة على بالهم باللي le dossier تاع الجزائر خير من كاع les dossiers، بصح ما يدوك شوف ما استنى استنى، ما يدوكش انت اولا. هذا من جهه. اليوم كي تمد انت un dossier، قلتوا les stades عندنا، قلتوا les aéroports عندنا، قلتوا les hôtels عندنا، اي حاجة كاينه في ال cahier des charges عندك كل حاجة عندك. انت تروح تمدوا واسمه البلد ماشي جاهز. هذا نشوفوا خالد، انا نشوفوا اليوم الاتحاد الافريقي لكرة القدم، نقولها لك pour la باش la millième fois، هو الدمية خلاص ولات شغل واسمه poupée، الدميه، الاتحاد الافريقي لكرة القدم دميه. استنى استنى، c'est la fédération internationale de football، الفيفا هي اللي تجريهم خالد.